اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنبياء والمرسلين. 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 داخل الدنيا شمس رزق الخزروسة. ندعوك شخاف على دادنا يا ريل مزون شاكدين وجود الله تتقاو وتدرجون من الصوباني أو مزون فترات بين فمزون صفتون gunahuna maka, mafilata basika, au khatima bilimaka, au zunga saso koroki to marani, ata badru agashini to ibaratun mubarakat bain, au bimarana shifawarka, au zunga saso khatima bilimanu kote, au mata au yadwala au tasbitan tamke, au mata bilgata dwala, شيخنا باجل اليمالا أو تاسلا صحة أو عافية أو طاقة راتون جمالا كي طول منزون السنة لا تقدر أو مالي بالك ذاك صندوق طرف شيء ذاك صندوق طرف شيء ده كلها بتجيب وزي ذاك صندوق طرف شيء ده كلها شكرا مشكلات شرعية حاجتنا Assunta seca, non so che. No